يعني المهم كاينه لا كوريلاسيون لا كوشيناها كتخرج لنا واحد لو كوفيسيون دو كوريلاسيون دو سبيرمان غو. هاد الغو هادي ار او اش او كيعنيو بها دوني نيميريك سولمون، يعني كيكونوا لي دوني نيميريك. عاد باش كيخرج لنا داك غو pour les tableaux dans lesquels les lignes et les colonnes contiennent des valeurs ordonnées. Les valeurs هما اللي يكونوا ordonnées، فهمتوني؟ المهم هادي تشرح لك لا كوريلاسيون بيناتهم، يعني لا غولاسيون ما بيناتهم واش كوريلي ولا ماشي كوريلي. المهم حنا نجربوها. يعني هنايا اناليز طابلو كروازي ستاتيستيك كوريلاسيون، كنشوفوا واش كوريلي ولا ماشي كوريلي. يعني ها هي كوريلاسيون دو سبيرمان. هاي لا فالور ناقص 0.048. هاي لا سينيفيكاتيفيتي ديالها 0.021، دونك صغر من 0.05. ديما لا سينيفيكاسيون ديال كل حاجه خصها تكون صغر من 0.05 باش نقولوا راه سينيفيكاتيف. هذه لا كوريلاسيون دو سبيرمان. المهم كما قلنا الكوريلاسيون دون لو كويفيسيون دو كوريلاسيون دو سبيرمان هي اللي وريتكم دابا. يعني ار او ما عندناش لحقاش ما عندناش لي دوني نيميريك سولمون. pour les tableaux dans lesquels les lignes et les colonnes contiennent des valeurs ordonnées. Mon Spearman est une mesure d'association entre les ordres d'ordre. Lorsque les deux variables sont quantitatives, les corrélations dans le coefficient de corrélation de Pearson R, une mesure de l'association linéaire entre les variables. Section nominale. La section nominale, pour les données nominales, يعني مثلا كيكون عندنا واش فيمينا ولا ماسكولين راها نومينال. كاين واحد لو كويفيسيون اللي سميتو دو كونتانجونس. لو كويفيسيون دو كونتانجونس انا نوريكم هنايا سيكسيون نومينال باش تشوفوها مزيان. هنا يعني عندنا ستاتيستيك شفنا هاد الجوج. دابا نومينال كاين كويفيسيون دو كونتانجونس، كاين في اي في دو غرامر، كاين لامدا، كاين كويفيسيون دانسيرتيتود. يعني هادو اللي في نومينال كيخصو غير لي فاريابل نومينال اللي كيكونوا نومينال بحال لو سكس مثلا واش فام ولا او، يعني نومينال. هنا شنو كنمشيو نديرو؟ هنا كتكون الكوفيسيون دو كونتانجونس وشنو كيعني كيميزوري لو دوغري داسوسياسيون بازي sur le qui 2. Les valeurs sont toujours comprises entre 0 et 1. 0, c'est-à-dire une absence d'association entre les variables de ligne et de colonne. يعني ما كايناش واحد l'association ما بيناتهم، يعني كتكون واحد l'absence d'association ما بين les variables. ولا كانوا les valeurs proches de 1 indiquant un degré d'association élevé، يعني راه بيناتهم واحد le degré d'association élevé. في لي طابلو 2 fois 2 c'est-à-dire 2 lignes de colonne الكويفيسيون دو كونتانجونس كيخصو يكون صغر او تساوي من 0.07. لي طابلو 4 fois 4 خص الكويفيسيون دو كونتانجونس يكون صغر او تساوي 0.87. Il est impossible de comparer directement deux coefficients de contingence de les tableaux de taille différente. يعني ما نقدروش، يعني الا كان مثلا هذا الطابلو فيه 2 fois 2 و 4 fois 4 fois 4 يعني ما نقدروش نديروا يعني ما يمكنش. هذا خصها تكون صغر من 0.707 0.87. ما يمكنناش نقارنوا ما بيناتهم، خصهم يكونوا دو ميم طاي. المهم حنا نابليكيو هذا الكوفيسيون دو كونتانجونس ونشوفوا شنو يخرج لنا. مثلا حنا نكوشيوه خصو يكون يعني كما قلت لكم ما بين يعني لا فالور ديالو ما بين ناقص 1 و 1. ها هو كوفيسيون دو كونتانجونس، ها هو عندنا 0.488. يعني راه ماشي يعني صفر، راه ما كايناش كملي كنقولوا صفر راه ما كايناش كاع لاسوسياسيون ما بين دو فاريابل. ولكن ملي عندنا 0.488 كاينه غير هي فابل، يعني ما وصلش ديك 0.6 ولا 7 ولا 8. 0.488 يعني راه كاينه واحد ليكزيستونس دون اسوسياسيون، يعني نقدروا بلي راه كاينه واحد لاسوسياسيون فابل. المهم راه كاينه. المهم هادشي اللي كاين في الكوفيسيون دو كونتانجونس. لا كانت صفر راه ما كايناش اسوسياسيون، لا كانت 1 راه كاينه اون اسوسياسيون. بالنسبه لفي اي في دو كرامر، بالنسبه لفي هادي est une mesure d'association calculée à partir du qui 2. Ce coefficient n'est valable que pour les tableaux 2 fois 2، يعني 2 lignes de colonne في عاد تحسب. يعني الا ما كانش لي طابلو اللي فيهم 2 fois 2 ما كتكونش هاد في V de grammaire mesure aussi l'association, mais il est applicable dans les tableaux n'importe quelle taille.
يعني هاد في دو كرامر تتميزوري حتى هي لاسوسياسيون ولكن لي طابلو نابورت كيل طابلو. اصلا هاد لي كويفيسيون ولا هاد لي تيست كامل لي ستاتيستيك اللي كاينين في ستاتيستيك كاملين كيميزوريو لاسوسياسيون ما بين لي دو فاريابل. كل يعني خص تكون ما بين ناقص واحد وواحد الفالور. لا كانت صفر راه ما كايناش لاسوسياسيون، لا كانت واحد راه كاينه اون اسوسياسيون. المهم قلت لكم في كتميزوري لاسوسياسيون غير في الطابلو اللي فيه 2 فوا 2 دو لين دو كولون في دو كرامر نابورت كيل طابلو. ها pour un tableau 2 fois 2 les coefficients phi et v de Cramer sont égales. يعني بحال كيكونوا كيتساواو. ها هما بحال لقينا هنايا ها هي 0.560 لا فالور ديال في و 0.560 ديال في دو كرامر. من بعد كاينه لاندا حتى هي كتميزوري لاسوسياسيون. هي كاين واحد لو بلس هنايا حنا نقراوها. Lambda mesure l'association asymétrique qui reflète la réduction proportionnelle de l'erreur. La valeur 1 signifie que la variable indépendante prévoit parfaitement la variable dépendante. La valeur 0 signifie que la variable indépendante ne prévoit pas du tout la variable dépendante. وكاين هاد لو كويفيسيون d'incertitude بحال لاندا حتى هو كيميزوري l'association en même temps. Il indique la réduction proportionnelle de l'erreur lorsque les valeurs d'une variable sont utilisées pour prévoir celle d'une autre variable. Par exemple, la valeur 0.83 عندنا. Il indique que la connaissance d'une variable réduit de 83% l'erreur dans les prévisions de l'autre variable. يعني هذيك الفاريابل يعني اللي عندك لا فاريابل اللي عندك مثلا انديبوندونت هي البريفوا هذيك لا فاريابل ديبوندونت. يعني كتشوف بشحال غادي تكون لا ريدكسيون ديال ليغور ديالها. وكاين لو كويفيسيون دو غودمان اي كروسكال. Il reflète lui aussi la diminution d'erreur. Il permet d'ajuster les prédictions en fonction de pourcentage dans chaque rangée et chaque colonne du tableau. المهم هادو كيتشابهوا يعني كاملين كيميزوريو لاسوسياسيون. وهاد الاخرين هادو لاندا كويفيسيون دانسيرتيتود كويفيسيون دو كودمان لي كروسكال كي ريفليتيو واحد يعني كيقدروا انهم انديكيو واحد ليغور لا ديمينيسيون ديرور. دابا غادي ندوزو لسيكسيون اوردينال. سيكسيون اوردينال فيها غاما فيها دي دو سومير فيها تو بي دو كيندال فيها تو سي دو كيندال. المهم حنا غادي نشوفوهم هنايا باش يبانوا لكم مزيان. طابلو كروازي ستاتيستيك هما دوك اللي قلت لك ها هما كوفيسيون دانسيرتيتود هو اللي قلت لكم مع لاندا. اوردينال كاينه غاما دو سومير تو بي دو كيندال تو سي دو كيندال. المهم حنا نشرحو كل وحده يعني تا هادو راه كيميزوريو لاسوسياسيون هادو وهادو اسيوريو ولا كيميزوريو لاسوسياسيون لا كوريلاسيون ما بين واحد لي فاريابل. بالنسبه لغاما هي واحد لا mesure d'association symétrique entre deux variables. Cette mesure وضروري يكونوا هاد لي دو variables ordinales. Cette mesure est située entre -1 et 1. Les valeurs proches de 1 indiquent une relation forte entre les deux variables. Les valeurs proches de 0 indiquent une relation faible ou inexistante. بحال الاول يعني هاد غاما هادي كتخليك الا كانت عندك لا فالور صفر راه ما كايناش اون اسوسياسيون. كانت عندك واحد ولا قريبه لواحد راه كاينه اون اسوسياسيون. دي دو سومير mesure l'association entre les deux variables ordinales s'étend de -1 à 1 يعني بحالها. Tobit de Kendall la même chose. Il mesure la corrélation non paramétrique pour variables ordinales. Tossé de Kendall la même chose حتى هي. من بعد كنشوفوا دوني نومينال x انترفال. هنا ملي كيكون عندك فاريابل كاليتاتيف اي لوتر كونتيتاتيف. يعني في الاول ملي كنا كنهضروا على لا سيكسيون يعني كاين عندنا سيكسيون نومينال كتخص لي فاريابل
كاليتاتيف، هادو كيخصو لي فاريابل كاليتاتيف، يعني كيميزوريو لاسوسياسيون ما بين واحد دو فاريابل كيكونوا عندك بجوجهم كاليتاتيف. اوردينال كيميزوريو لاسوسياسيون ما بين لي فاريابل كاليتاتيف اوردينال، هادو نومينال وهادو اوردينال. وكاين دوني نومينال اكس انترفال كنكوشيو ايتا الا كانوا عندنا دي دوني يعني مخلطين، كتكون وحده كاليتاتيف وحده كونتيتاتيف، كنكوشيو هاد لي دوني نومينال اكس انترفال، وهادو ضروري كيتكوشاو باش تخرج لنا كيدو الكوريلاسيون. كنديرو اوكي. ها هما خرجوا في في دو كرامر كوفيسيون دو كونتانجون بي دو كيندال كاملين هنايا. يعني ما خرجتش هذيك ايتا حيت ما عندناش فاريابل، يعني ها هي خرجت هنا نومينال بار انترفال، يعني كيخرجوا كاع لي ريزولطا. ولكن نتوما خصكم تكونوا عارفين يعني كل ريزولطا ليش كتصلح وفوقاش كدار، يعني كل يعني تعرفوا لي كالكول ديال كل حاجه، يعني فوقاش كنديروا يعني كل كالكول. المهم هادشي اللي كاين في الشابيتر 3. وكاين خلاص الشابيتر 4 ما درتوش، ما تخيطيتوش. هذا كيهضر على الملتي ديمونسيونيل، يعني ملي كيكون اكثر من دو فاريابل، يعني كيكونوا اكثر من دو فاريابل شنو كنديروا في دوك الحالات. الاستاذ ما تخيطاش كاع، يعني محال يكون داخل. المهم هادشي اللي كاين. الا عندكم شي تساؤل ما كاين حتى شي مشكل، ولا بانت لكم شي حاجه وما تخيطيتهاش ولا هادي فكروني. المهم انا حاولت انني ندير كلشي يعني كاع الكور دو لو بروف. وبالنسبه للتمارين راه كاينين في يعني في الكتاب، غير اكزيكوتيو داكشي وابليكيو في الاس بي اس اس وراه غادي تفهموا مزيان. اي بون كوراج.